يعطيكم العافية أصدقائي، وأهلا وسهلا فيكم مرة جديدة في إي سيجارتس أونلي. اليوم راح نجدد البود الزيرو اللي هي الرينوفا بدون ما نغير القطن، بدون ما نغير أي شيء، بتكلفة 0 دينار، يعني بدون أي تكلفة. مثل ما بنشوف، إذا بيكون واضح، ما بعرف إذا بيكون واضح هيك بالنسبة لكم، لون الجوس بالداخل تغير. هذا البود مستعمل تقريبا مدة شهر، شوفوا كيف على أحمر اللون، وبالتالي هو يعني شبه انتهى البود. احنا راح نجدده اليوم بدون اي تكلفة، وراح افرجيكم كيف الطريقة. طبعا طريقة فتح البود موجودة في فيديوهات ثانية، راح تكون تطلع لكم في اعلى الشاشة. انا راح اعمل تسريع على هذا، على هون، لحتى نوصل للاشي اللي انا بدور عليه. تمام أصدقائي، أنا هيك رجعت لكم. تلاحظوا لون الجوس أقرب للسواد، ببين، شوفوا كيف. فالبود هذا محروق. هلا اللي إحنا رح نعمله، طبعا بدي أنوه لشغلة. أنا شوفوا إصبعي، جرحت حالي وأنا بستخدم المشرط المرة الماضية. ضروري توخي الحيطة والحذر في استعمال المشرط، لأنه يعني ممكن تعرض حالك لجرح لا سمح الله. طيب، هلا رح ننتقل على المغسلة بعد ما نفك ونطلع القطن من ال من ال من الكويل من الداخل، مثل ما بتعرفوا. طبعا أنا عشان ما أفتفت الكويل راح أدخل فاين، وراح أدز بالضبط. شوف كيف. تمام. طبعا أنا راح أخذ كل القطع معي، أغسلها غسل كامل، وراح أفرجيكم كيف أنا راح أرجع أجدد هذا الجزء اللي هو مسؤول عن النكهة والتبخير وعن أداء الجهاز بشكل كامل. تمام أصدقائي، أنا بعتذر على الصدى بالصوت مقدما. هلا عندنا هذا الجزء المهم. طيب، هذه القطن القديمة نفسها نفكها، نتأكد أن الكويل أموره تمام. أول شي ما في عليه أي مشاكل، ما في فتفتة، مش مكسور واحد من الأسلاك هذول. طبعا الأسلاك هذول بدنا نتوخى فيهم حذر بدرجة عالية، لأنه إذا انقطع السلك راح تكب الكويل كله، راح بالتالي تخسر البود. عشان هيك هاي الأسلاك ما راح أطعجها يمين ولا شمال، ولا راح أحركها من مكانها عشان أتجنب أي مشاكل. تمام. هلا هاي القطنة، بدي تنتبهوا معي انه هذا القطن اللي راكب اصلا عليها هو قطن نسيج قطني، يعني منسوج نسج، مش قطن حل مثل اللي بنستخدمه بأجهزة المينيفيت والسي 601. عشان هيك انا بقدر اغسله في ماء دافية او ساخنة. شوف كيف مباشرة اصبح لونه ابيض، راح كل الاصفرار اللي كان عليه. طيب، هلا راح انشف كل الاجزاء اللي انا غسلتها كثير كثير منيح. في تنشيف الكويل راح احطه جنب شيء ساخن، ولكن مش على شيء ساخن، مش راح اسخنه واحطه على النار. هذا الكويل بخصوص هذه القطنة انا راح انشفها من خلال السشوار، يعني ما راح اقربها على نار، لانه اذا شعطت فيها راح تعطي طعم شعط. عشان هيك انا راح انشفها باستخدام سشوار، وبرجع لكم بس اخلص عملية التنشيف. طيب، رجعت لكم بعد ما نشفنا كل أجزاء البود، والأهم شيء اللي تأكدنا إنه القطن ناشف منيح. إذا بتلاحظوا معي كيف لون القطن كان لما فكيناه عن الكويل، وكيف أصبح الآن. طيب، هلأ أنا بحب أعمل هذه الحركة، بحب أجيب الجوس اللي أنا بستعمله، أنا بستعمل بي سي تي، وأشرب القطنة شوي عشان ما تغلبنيش، لأنها بتكون القطنة نفشت
مع الغسيل والتنشيف. تمام، عشان تسهل علي تركيبها على الكويل. طبعا نعيد مرة ثانية، سلاك الكويل بدي أحاول ما أضغط عليها كثير لأنه سهل جدا تفصل من جوا في هاي الكويلات المستعملة. تمام أصدقائي، هيك أنا عندي بود جديد جاهز للاستعمال، ما في أي مشاكل. القطن كأنه جديد لأنه إحنا غسلناه ورجعناه جديد، وبالتالي أصبح عندنا بود جديد مغسول بقدر استخدم عليه أي نكهة جديدة أو قديمة اللي بحبه. بتمنى إنه هذا الفيديو يكون ساعد الكل في إنه يتعلم شيء جديد بهذا الخصوص. بتمنى لكم كل التوفيق، وبتمنى تعملوا سبسكرايب للشانل، تعملوا لايك للفيديو، تعملوا شير وتتشاركوا مع أصدقائكم. بتمنى لكم نهار سعيد، يعطيكم ألف عافية.